مدينة الداخلة أقصى الأقاليم الجنوبية بالصحراء الغربية المغربية. والله العظيم الكريم الإخوة، ونستمع إلى من ينتمون إلى دولة مجاورة ويتطاولون أو يترامون على تاريخ الدول في محاولة منهم لصناعة تاريخ من لا هوية له. ومع العلم أنهم هذه الكلمات التي سأقولها سمعوها من الفرنسيين، وسمعوها حتى من أبناء بلدهم، فسموا بالذين هم هائمون في التاريخ. تراموا على التاريخ التونسي وتراموا على التاريخ المغربي، ويحاولون أن يصنعوا بطولات مفقودة لم يصنعوها حتى في أرضهم. فالذي استعمرته فرنسا 132 سنة وهو يرزخ تحتها، وهو حان رأسها، وهو مستعبد منبطح، وبل جندت من أبنائهم من يقتلون في الجزائريين. ويأتي ليقول لنا أنه كان في تاريخه أبطال من مثل يوسف بن تاشفين، وأنهم أدخلوا الإسلام وفتحوا الأندلس، مع العلم أنه كان مجرد إيالة تركية لا قرار له في أي جزائري أن يتحدث، بل كانوا إما رقا أو غلمانا أو عبيدا للأتراك، وبعدها أصبحوا من الحركيين أو ممن يطبل أو نسميهم بأبناء الفرنسيين. الذي يريد أن يصنع تاريخا في الأندلس وهو يعلم جيدا أنه كان مجرد غلمانا عند العثمانيين، وآخر داياتهم كان دايا يسمى الداي حسين، وهو منطقة أزمير في تركيا. فالقرار السياسي والعسكري والاقتصادي المادي في كل تاريخ الجزائر لم يكن أبدا لأبناء الجزائر، وإنما كان للأتراك، وبعدها أصبح للفرنسيين، وإلى يومنا هذا ما زال للفرنسيين. حينما تحدث عن التاريخ، أنا عدت مباشرة إلى الوزير السابق الجزائري نور الدين بوكروجة، الذي أوضح أن الجزائريين منذ الاستقلال أصبحوا هائمين في تاريخ الدول الشقيقة، ويريدون صناعة تاريخ ووهم وانتصارات لم يجدوها، لأن أرشيفهم ووثائقهم لا وجود لها، لأنها كلها كانت يا إما للعثمانيين يا إما للفرنسيين. فبالتالي من أجل أنه إيجاد مادة لتخدير العقول في الجزائر يجب أن يتراموا على تاريخ الدول الأخرى. بالنسبة لتاريخ المرابطين والموحدين والسعديين والوطاسيين وغيرهم، أقول أن عاصمة الحكم السياسي والقرار السياسي وانطلاق الجيوش والحملات الاقتصادية، بل والرسائل حين تأتي إليها والرسل التي ترسل تأتي إلى عواصم المغرب ولا شيء غير المغرب. أما الذي يريد أن يركب على هذا الأمر، أقول له: لو كان هؤلاء منكم مثل الذي يدعي الآن أن موريتانيا كانت شيئا وهي لم تكن شيئا دي قبل، وإنما كانت أراضيا يحكم فيها أمر المسلمين من خلال سلطان الدولة المغربية، يصدر الأمر من مراكش أو فاس أو من مكناسة، فيطاع في موريتانيا ويطاع في الجزائر ويطاع حتى في القيروان في وقت مضى. فالذي يريد أن يصنع علينا هذا التاريخ الآن، نقول له: حتى وإن كنت، فنحن من كان يحكم، ونحن من كان يرفع الرايات، وفي أندلس لنا تاريخ يشهد بكيانه البنيان وحتى الأرض، بل وكتب التاريخ عند الإفرنجة والفرنسيين. أما الذي حدثنا الآن عن التطبيع وما إلى، ويحاولون الركوب عليه ودغدغة مشاعر أسعد الشرعي لحدود الساعة، لازلتم لن تعرفوا هذا الشخص من يكون. هذا الشخص لا يمكن لأحد أن يقوده كما يريد، وهو يعلم جيدا أن حينما تدغدغون مشاعره بكلمات التطبيع، ونعلم أنه يختلف معنا وقراره يخصه ولا يعنينا، ونحن أيضا نحترم قراره ووجهة نظره، لكن لم نكن أبدا من الشتامين واللعانين والذين بدون أخلاق والذين منحطين لا في سياسيهم ولا في شعبهم، مع كامل الأسف الشديد. حينما تسبون الرجل، وحينما تتطاولون على الناس، وحينما تدعون الإسلام، نقول: سبحان الله، نعلة الله على هذا الشيطان الذي كذب عليكم وقال لكم أن الإسلام بالتسمية وليس في أخلاقكم أو في أفواهكم، لأن الإسلام من سلم الناس من لسانه ومن يده. الذي يتحدث على أنه التطبيع أصبح يتحكم في المغرب وما إلى ذلك، أقول لك أخي الكريم أن الخلاف السياسي بين النظام في المغرب، بين النظام في الجزائر والمغرب، لم يكن
وليد اليوم أو وليد العلاقات السياسية بين الخاصة بالدولة المغربية، وإنما كانت منذ أن خرج الاستعمار الفرنسي وصوت جدك على أن تكون بلادك متعاونة مع فرنسا وفق اتفاقية شروط إفيان، ففرضت فرنسا على جدك وأنت ورؤسائك ومن يحكمك اليوم أن تكونوا معادين للمغرب وللشعب المغربي، وأن تكونوا حجر عثرة في توحيد شمال إفريقيا وفي توحيد شعوب شمال إفريقيا. فخلقتم ما يسمى بتنظيم البوليزاريو، وادعيتم أننا اعتدينا عليكم في عهد الأمير الخائن بوخروبة أو عفوا العبد القادر، ثم ادعيتم أننا هجمنا عليكم في 63، واستمر هذا الأمر. جاءكم ملك رشيد يدعى محمد السادس قال لكم نحن وأنتم لم نكن ممن تسبب في هذه المشكلات، فتعالوا إلى ورقة بيضاء نضع ميثاق شرف نصلح العلاقات لما فيه وحدة الشعوب ولما فيه وحدة المنطقة، ولكن لأن الرأي ولأن القرار السيادي لا يمتلكه لا تبون ولا غيره ولا شنقريحة، يأتي من الفرنسيين، صدر الأمر بقطع العلاقات، ويا ليتكم قطعتم حتى أفواهكم النتنة، إعلاميكم ومثقفيكم ونظامكم ورئيسكم. بس حتى لا أطيل الأخ. على الجزائري عاد عندك الأخ اللي كلمة واحدة أسعد من يربطون الحمد لله. اسمع واحد خاضع، واحد اسكت رادات. الحمد لله، سبحان الله، إنها صح علامات القيامة. واحد كلب عند بني صوص يجي يوري للمسلمين دينهم. لا صافي، ضر الكلام اللي يتخصص الكلام، ضر الكلام اللي يطيح. يا بونيس يا بوراس، لا الرد بالمثل. ما انت وليت حمار، انت وليت حمار. انت غلام عند الاطراف. يا اخوان الرد بالمثل. لحظه الحمد لله عندي حق. لحظه انا متفهم تخبطك. واذا اعتدوا عليكم فاعتدوا عليهم بمثل ما اعتدوا عليكم. اسمع الحمد لله. انت قلت لي غلام عند الاطراف ويقول لك انت كلب عند اليهود. اسمع يا اخي، اسمع. طيب شوفوا، والله العظيم اخرجتموه عن طوره بمداخلتين قاصمتين. يعني ماذا عساه ان يقول الا ان يسب؟ ماذا عساه خليني نرد؟ ما تقبل، خليني نرد. عندي حق الرد. عندي. لا دقيقه، لو سمحت. الجماعه شفت كيف تكلموا معك؟ شفت اسلوب الراي المغربي كيف بيتكلم؟ شفت قال لي غلام عند الاطراف. يا اخي قر. شفت الفرق بين منطقك ومنطق الراي المغربي؟ هذا الراي مغربي، شوف حتى اسمه ملائم. هذا الراي المغربي. يا اخي لحظه، الله يرحم والديك وتقر شويه. يا اخي والله ما هو عيب ان تتعلموا الاخلاق والخطاب منهم، والله ما هو عيب. انت قلت ان انكم امه واحده يا اخي، خلاص يا اخي اعتبر اخوك وتعلموا لكم كلمتين، تعلموا لكم اسلوب. الله يخرب بيوتكم. انا تعلمت منه، هو قال لي غلام انا قلت له كلب عادي. انا تعلمت منه وانايا كنت مؤدب. قال لي انت غلام عند الاطراف. اقول لك حاجه، معك بقعه في المقبره، الى المقبره. الله يرحم والديك، مع السلامه. يلا مع السلامه، معك بقعه. والله نعتبر الاثنين هذول دفنوك، والله ما عاد ماذا عساك ان تقول. وانا احلتك الى مقبره سعد الشرعي. باقي الشاهد، ادي لي اسمك واسم ابوك واليوم التاريخ ونحط لك الشاهد يحطها ياسر. الرأي المغربي وياسر كان ختامها مسك. شكرا لكم، شكرا ل 6200 متواجدين معنا. خلي تساؤل بسيطة أسعد قبل ما تفكر. يعني في قول يلا. كلكم احنا والله رغم أنهم يسبون ويعيرون لازلنا فاتحين المقبرة والمدرسة في آن واحد. من يريد أن يتعلم فالمدرسة مرحبا به، ومن يريد أن يقبر فمرحبا به. عندما تقولون بأن يوسف بن تاشفين موريتاني، هل هناك موريتانيا في عهد يوسف بن تاشفين؟ هل يوجد شيء اسمه موريتانيا في زمن يوسف بن تاشفين؟ إذا ناخذ مجرد الاسمين، يعني غبي في التاريخ. أنا أناقش من هو غبي. الله يرحمه يا أخي، الضرب في الميت حرم قد مات. ياسر قدوه في القبر. يعني لإخوانه حتى لا يدفنون بنفس العلة. لا احنا ما نحب ندفن بنفس العله، يعني كل واحد يجي. اقول لكم حاجه يا ياسر، اقول لك حاجه. نعم. انت والراي اقسم لك بالله العظيم، شوفوا انا انسان شجاع في كلمه الحق، والله العظيم بعد مداخلتكم هذه لو كنت جزائريا لقلت لا اسلم. والله انكم صادقون. يا اخي لماذا يكابرون؟ يا اخي
المشكلة بيكابروا بطريقة ما عاد فيش مجال انك تغطيه. طلع ياسر يا جماعة قال كلام مرتب وقال تاريخ وقال يوسف وقال كلام يدخل العقل، والرأي المغربي صاحب الصوت الإذاعي الجميل الخامة خامة صوت رفيعة وأخلاق راقية مغربية، ويطلع لك يا كلب يا كلب يا سروال. ما أنا عرفت أنه سيفقد التوازن، والله أن أنا فكرت أنه يسحب له أحسن، لكن قرر أنه يدفن اليوم هنا، الله يرحمه. إحنا هنا كما قال ياسر يا جماعة، إما هي توعية للذي هو مش واعي ومش فاهم، وإما تربية للذي في أخلاقه خلل، وإما المقبرة. وصلى الله وبارك. السلام عليكم جميعا. السلام عليكم.